واحد الولد قال لك انا عندي 7 في الجهوي، فلان انا عندي 7 في الجهوي، واش باقي الامل؟ باقي الامل واخا تكون عندك غير 4، واخا تكون 4. علاش؟ لان الجهوي غير على 25%، فهمتيني؟ انا كنت جبت 8 في الجهوي، 8، كنت في الاول جبت غير 5، كنت جبت 5 وانا نسقط، ومن بعد جبت 8، غا 8 قضينا الغرض، وغا 5 تقضي الغرض. C'est pas a big problem. انا جبت 8، مزيان، الله يسخرني جبتي 8. انا جبت 5.8، 80. نشوفوا شي مشكل في الانستغرام. دابا الناس تاع انستغرام هما اللي تيدويو معايا، فهمتيني؟ Bro انا عندي الانجليزه اصاحبي، انت راه تابعيني غير الناس تاع الانجليزه. ها هو تيرحب بيا في الدار البيضاء، الله يرحم بها الوالدين. دابا نجي عندك للدار البيضاء ان شاء الله. ما ودي الشرف ليا الناس تاع الدار البيضاء الحلوة غزالين اصاحبي. الناس تاع الدار البيضاء ما كاينش بحال تاع الناس تاع الدار البيضاء، كاينه غير الدار البيضاء. عندي مشكل في مايك، عنده مشكل في ال PC مسكين، كنت زعما يدوي معايا ولكن عنده مشكل في ال PC. انت واحد الدري عاوتاني عنده مشكل، خويا فلان عندي مشكل. دابا هذا عنده مشكل في الميكروفون تاع ال PC باش يهضر معانا، ولكن حنا غنقراو المشكل ديالو، ما بغاش يهضر معانا ولا المشكل. It's alright. خويا فلان عندي مشكل كبير، ما عنديش حتى الشغف، يعني حتى حاجة ما كتغيرني، وكنحس براسي غير كنضيع الوقت، رغم انني دراسيا مزيان وفي السنة الثالثة من الاجازه، كيعجبوني غير الافلام والموسيقى. شكرا وتحية هيتشكوك. هي ما كاين غير الرعب. ها با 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 با. خويا فلان عندي مشكل كبير، ما عندي حتى شغف، يعني حتى حاجة ما الدري يعني مشى ليه الشغف، ما بقاش عنده الشغف. هو الدري قاري قاري، عنده الاجازه، وكيعجبوه الموسيقى والافلام، وكيتبع هيتشكوك. عرفتي هيتشكوك؟ حتى انا احسن مخرج عندي في العالم هو هيتشكوك، كنعرف غير هيتشكوك، هيتشكوك والان بو، فهمتيني؟ غير اللي كاينين لهيه واعرين، فهمتيني؟ الناس اللي عارفين هيتشكوك هما اللي غيفهموني اش كنقصد. Do you find a job؟ واش بلاتي بلاتي بلاتي، اش بان ليك في الدبلوم الطبخ والمأكولات المغربية؟ مزيان الطبخ والمأكولات المغربية، مزيان. دير اخويا الطبخ والمأكولات المغربية، ربي غادي يسهل عليك، فهمتيني؟ الطياب طياب مزيان، طيب في العراس. Okay، hello، بلاتي بلاتي، بغينا شي واحد يعاود لنا عاوتاني مشكل ونمشيو بحالنا نشوفوا الافلام. خويا فلان انت هذا واحد ولد سلا. خويا انا بغيت نعيط لك من انزكان، من امريكا. امريكا، انا خربقت ما بين امريكا وانزكان، مع انزكان بحال ميريكان، انزكان بحال ميريكان، غادي تصطح في شي disque انزكان بحال ميريكان. انت قال لي كنعيط لك من امريكا ولد سلا. مرحبا بميريكان، مرحبا بالناس تاع الميريكان، مرحبا بميريكان والناس تاع انزكان، مرحبا بام بيك، مرحبا بخويا. بحال ميريكان بحال انزكان، الله يجعل غير الصحة والسلامه. I want study. بلاتي بلاتي، دابا حنا تنقلبوا على الناس اللي عندهم المشاكل بالفتيله والقنديل. خويا فلان انا دابا كنقرا في ال cinquième. مزيان، كتقرا في ال cinquième، ودابا دوزت الفروض وما جبتش مزيان، عطيني شي نصيحة نولي مزيان في القرايه. واو دي نصيحة وحده كاينه في القرايه، فيق بكري وخرج التمارين، فيق بكري وخرج التمارين، فهمتيني؟ ها واحد البنت سا سا، ما هي نظرية الكونية؟ بلاتي، هذه كتسولني على الكون. ما هي النظرية الكونية التي لا تحب التفكير فيها لأنها تجعل وجودنا لا يبدو؟ بغيتي تعاودي لينا الفتاة، تعاودي لينا، هيا نشوفوا واش تعاود لينا. تعاودي لينا، تعرفتي تعاود لينا فتاة هنا ولا واحد نشوف. تيخلعوني اللي تيدوي معايا نيشان، تيخلعوني، تيخصو يعاود ليا صاحبي. السلام، انا عندي مشكل. مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا. Bro اشنو واحد عاوتاني عنده مشكل، خويا فلان. فكرة على نواس ضرة بيت نشكا. عندي واحد المشكل اخويا، مشكل عائلي. بلاتي نشوفوا هاد السيد قالك عنده مشكل عائلي. عام مرحبا مرحبا، تعاود لينا. حنا نشوفوا غنعطيو واحد قلب على واحد اللعبة سميتها Backrooms. حنا غنلعبوها دابا دابا right now، دابا غنلعبوها، غنشوفوا المشاكل تاع الدراري فهمتيني. ولا كاين شي فتاتش ما نقدرش، جالسة مع العائلة، جالس مع العائلة. ايوا كي غدير حتى غتعاود لينا. بغيتي تكتب كتب. عندي هاد انستغرام انا ما خدامش اصاحبي، بلاتي نشوفو. حتى هذا كتب ليا بزاف، غنشوفو هاد الولد answer. انا غن answer ي، تعاود لينا. انا كنكتب غتعاود لينا. شرح لنا النظرية النسبية العامة. باب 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 باب، نشرح لك داكشي ديال اينشتاين. وكاين بزاف تاع المشاكل، لاحظتي المشاكل. افاك عندي مشكل، انا كان الولد وهو ما مسوق لياش. هذه واحد البنت اشوف قالت لك تتبغي هي واحد الولد وهو ما مسوق لياش، وانا ما غنقدرش نجاوب على هذا الشيء هذا. انت كتبغي واحد الولد وهو ما مسوق ليكش. ما عرفتش، ولكن انت كتبغيه. كنت بغيت نقول لك ان نتسوق ليك، ولكن ما انت تتبغي هذاك، فهمتيني؟ هو ما تيتسوق ليكش. واش غادي نديرو ليك؟ غادي نعيطوا ليه في التليفون يتسوق ليك؟ كنعتذر منك، انا ما كنعرفش نهضر انايا. نشوفوا الدراري هاد البنت تعاود لينا، كنخاف تعاودي لينا، خايف كنخاف الاصدقاء، كنخاف. يا ربي السلامة. ليلى انا جيت من ال live، عافاك بقى طول في ال live. انا مطول في ال live، راه من الصباح وانا في ال live. باش كتنصح واحد كان واحد الوقت رائع في الدراسة. بلاتي بلاتي نشوف هاد الولد قالك مسكين مسكين، بلاتي بلاتي بلاتي، رجع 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 رجع. باش كتنصح واحد كان واحد الوقت رائع في الدراسة، يدرس بكلية الطب. قرا، سمع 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 المشاكل. باش كتنصح واحد كان واحد الوقت رائع في الدراسة، يدرس بكلية الطب، ولكن جا الإضراب اللي دام 11 شهر ودمر داك الجهد اللي كان فيه. سمعتي مسكين؟ هذا واحد الدري كان تيقرا في الطب وكان واعر في الدراسة ديال الطب، ولكن قال لك جا شي اضراب اللي بقى 11 شهر، انا ما عرفتش هذا الشيء هذا، ودمر داك الجهد اللي كان فيه. صعيبة بزاف، خصوصا الا كنتي كتقرا في الطب وكان عندك الشغف ديال الطب، انت بغيتي تولي طبيب وعندك dreams. Oh my God, it's big problem. لكن اش غنقول لك اخويا، هذه هي الحياة، الحياة فيها صعوبات وفيها مشاكل، تيخصك انت تكون انسان قوي، فهمتي؟ هذا هو التحدي. الحياة عبارة عن تحدي، الحياة راه ماشي عبارة عن نزهه، ماشي شي حاجة اللي كتجلس فيها وصافي، فهمتيني؟ challenge، خاصك تحمل وشوف شي حل وقلب، فهمتي؟ صعيبة ولكن it is what it is، it is what it is، that's it. ما عندك ما دير، داكشي طرا صافي. شنو غنديرو؟ غنبقاو نبكيو؟ واش غنجلسو نبكيو؟ Okay، انا غنشرح لكم النسبيه. انا قلت شرح لنا النسبيه، قالك دوي لنا دابا على النسبيه. هادي واحد البنت بغات تعاود ليا، قالت لي ولكن انت في ال live وغندويو privé. وبصراحة راه نحشم ندوي مع دريه وحق الرب. دابا هي مسكينه حشمات وحتى انا غادي نحشم. لا انا تنحشم. شرح طريقه. واش تنصح بينا ندخلوا اليوتيوب؟ واش تنصحنا ندخلوا اليوتيوب؟ اخويا اليوتيوب ما بقى فيه ماشي ما عرفتش واش ننصحك ولا ما ننصحكش. دير اخويا اش غنقول لك، work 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 work. الا كان عندك الجهد وكاين ما تقضي، خدم خدم work، فهمتيني؟ لان كاين شي واحد اللي كتبغي دير شي حاجة تيقول لك لا ما ديرهاش. كتبغي مثلا تمشي لبرا، تيكون هو عايش برا، كتقول ليه راه بغيت نمشي لبرا، تيقول لك برا ما بقى فيها ما يدار، فهمتيني؟ ماشي ما بقى ما يدار. تقول لي كيكون هو تيدير اليوتيوب وتتقول لي انت واش ندير انا اليوتيوب، تيقول لك اودي اليوتيوب ما بقى فيه ما يدار. تيكون هو داير téléboutique، تبغي دير téléboutique، تيقول لك اودي téléboutique ما بقى فيه ما يدار. كيكون هو مفرش فراشه في الزنقة، تيبيع بيجامات وقاضي الغرض، كتقول لي بغيت ندير انا بيجامات، كيقول لك اودي البيجامات فيهم ما يدار. كيكون داير Google Drive ولا كيسوق في شي بلاصة، كيقول لك اودي Google Drive بقى فيه ما يدار. لهذا فاش غنقول لك خدام اصاحبي، every time تيعتمد every اي حاجة كتعتمد على الخدمة، على الخدمة. خدمتي غتعطيك، ما خدمتيش ما غتعطيكش، خدمتي غتربح، ما خدمتيش ما غتربحش، فهمتيني؟ سالينا الحفلة. الا نعستي خلاص ما غدير حتى شي وزه. That's it، that's it guys. واش كيبان لك الا خديت ديبلوم ديالي في الذكاء الاصطناعي؟ انا كاين شي ديبلوم ديال الذكاء الاصطناعي؟ واش كاين شي الامكانيات باش انني نخدم في المغرب على الرغم من ان المغرب باقي متاخر؟ انت ديال الذكاء الاصطناعي، انت خصك تمشي لل Silicon Valley، انت خصك تمشي عند ايليون ماسك، فهمتيني؟ تا ايليون ماسك ما عندك اخويا ما دير هنا راه ما كاين لا ايليون ماسك لا تحمص. سير علق عند ايليون ماسك، ولا سير ال Silicon Valley ديال الميريكان، ولا سير ال Silicon Valley ديال الهند، ولا ال Silicon Valley ديال الشينوا، ولا سير لاستراليا، ولا سير للبرازيل، فهمتيني؟ هاجر علق، that's it. اما الذكاء الاصطناعي نظن ما كاينش هنا فين تخدم في الذكاء الاصطناعي. How to get a rich، how to get a rich. دير workstation اصاحبي، دير workstation. ويلي انت فين هو انستغرام هذا؟ Send to your، نشوف. مرحبا خويا. هذا واحد الدري كان عاود ليا عنده بلاتي. خويا فلان السلام، سمح ليا هضر على هذا الموضوع. شنو الموضوع؟ الله يحفظك سمح ليا، ولكن بلاتي نشوف. غنسمعوا اصدقاء واحد الصوت، غنسمعوا واحد الصوت. تقدر تكون شي دريه، تقدر تكون شي حاجة خطيرة، ردوا البال. انا مع كدا. حنا كلشي في ال live خاصنا نهضروا vocal. المهم بغيت نقول لك غير نشوف. السلام عليكم اخويا زوز، بغيت عليكم السلام. حنا كلشي في ال live خاصنا نهضروا vocal. اييه. المهم بغيت نقول لك غير واحد ال problème وقع لينا دابا حنايا ديال الدراري ديال اللي كيقراو في l'ENS ديال المدرسة العليا الاساسية. اييه. Donc ال branche عندنا حنايا كانوا في الاول فتحوا في 2022 على حساب باش يسدوا الخصاص ديال واحد ديال الاساسيين اللي كيقراو في lycée technique، ولكن دابا مني زعما سالا داك الخصاص ما بقاش عندهم، ولينا حنايا ما كيعطوناش ولا داكشي. كتقول مثلا شي lycée ولا شي حاجة كيقول لك انه saturé ما كاينينش les places. وهذا العام هذا في ال concours، حيت انا باقي يلاه عندي العام الاخر، العام الجاي عاد غادي ندفع ال concours. هذا العام هذا خرجت مذكره بانه محتاجين غير 20 بلاصة. Donc شنو من الحاجات اللي نقدروا نديروهم مثلا؟ باش نقدروا زعما نزيدوا الحظوظ ديالنا مثلا في ال concours. وشكرا. هاد الدري هذا كيدوي على ال concours ديال الاساتذه. واش غنقول لك انا، داكشي ديال الاساتذة ما فهمتش انا، على حسب ما فهمتش في الموضوع. الدراري قال لك باللي عندهم شي مشكل وباللي كيبقاو يعيطوا لهم على حسب الخصاص، يعني راه خاصهم الاساتذة كيبقاو يجيبوهم وعلى حسب ال concours شنو يديروا في ال concours. والله اخويا ما عارف، والله اخويا ما عارف اخويا في داكشي تاع ال concours تاع الاساتذة. انا اخويا انا كنت كنقرا، كنت انا كنقري، انايا كنقري غير فهمتيني، غير على الله فهمتيني. انا ماشي دايز من الاساتذة ولا انا شديت غير البكالوريا ومشيت درت الابحاث على داكشي تاع اللي كيقراو في المدرسة، ومشيت كنقري الدراري في المراجعات، كنقري ب 4000 ريال للشهر صافي. يعني ما عنديش انا شي معلومات على الدولة وكذا وهادي وداك الشيء ما عرفتش اخويا، والله اخويا ما عارف. انا اش غنقول لك اخويا، انا خارج التغطية، انا بحال ما كاينش هنايا، انا بحال فهمتيني، انا غير محطوط هنايا وصافي. هادشي اللي كاين. نتمنى لك الله يسهل عليك والله يسخر لك تكونوا شي استاذ واعر وتقري الدراري فهمتيني. انا كنت بغيت نكون استاذ الصراحة، يعني من نقري استاذ زوين اصاحبي، تقري استاذ وداكشي مع الصباح تلقى التلاميذ بقاو تدخلهم تجلسوا في الطاولة ونبقى نعاود لهم شتي، كنت انا استاذ كنبقى نعاود لهم، نبقى ندوي معاهم، نبقى نعاود لهم النكات، نبقى نعاود لهم القصص ونبقاو نديروا الدروس فهمتيني. انا راه كنت كنقري الدراري، كنت كنقري ما يمكنش اصاحبي. Hey Zeus, I am a grapher designer and I really like your content. If you ever دير لي التمبرلينغ، ودير اخويا التمبرلينغ فهمتيني. غير انا ما عنديش يا وليدي شي حاجة فهمتيني، انا ما عنديش، انا على قد الحال هنايا تندي ويلي ساعة وانا كنستريمي. اوب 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 ساعة وانا سحاب راسي يلاه دوي شي 5 دقائق، مازال حنا ما كلينا لا كليا لا هو، بقيتو شاديني يا صاحبي بالهضره. علموني قولوا لي راه سالات ساعتكم ولا وتا live هذا، واش من live تمبرلين. ساعة أخرى. بغيت نلعب شي شوية في الصراحة، والله الا بغيت نلعب. كنا بغينا نشوفوا شي فيديوهات ما غنشوفوهم حتى ال live الاخر. انا استاذ الرياضيات، اصدقاء غنلعبوا واحد شوية، غنقصروا بالرجوله، بالرجوله غنقصروا.